بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين كبرات أحواتي أحاتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنهم بآرت حستنا نيفقي إذا جمرنا يوم ننويح جزي أو إنا نقتصل زلنا فقهي كل جزي أقداسيو كل جزء أبناء فقه تمهارو مسلات تتحازي مسيام تتحازي مزكاة تتحازي مسناي حج أحكام ناي بيوع ناي نقدي كل زيتات أبزناي كتاب ناي فقه يوم تذكروا علماء تن أركان الإسلام حمشتئن شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله تبل تقدميتي بزعبازن شهادتين زياتن أبناء كتابنا توحيد بتنتاني يقولوا كتب العقيدة مالتيو تنز ترفا أركان 4 اندماني أبزناي فقهي يذكروا مالتيوم نخمود ما عبيك ولا احتاج قبورلو أبدينا أستمهرو ناي فقهيو فقهي سلاتك صحيح نخونلك سلاتوين زبلاشون تايو نزي كل زي زبرهالنا أب كتابنا يفقهيو ولذلك كم تقول لجزي نذكره مالتيو حدث رب العالمين انت دعا فتيو خير وين انت دعا دليلو أبدينو أفلطيه مالتيو ولذلك إذا قداي نفقهي حزنا يزلنا ولله الحمد ننويح جزي أبتي أبوابنا يطهارة أو إنا زلنا مالتيو طبعا إذا صلاة زيا تازعابيت مسربي تراخب الناس لزخونت نزا صلاة زيا قدم مئتاونا كمالا أزلو طهارة كمالا أزلو شروط نويحي أب كتبناي فقه ذكروا مالتيو كابودو جميركا قدمودو دولو أبشنت دقات كيد كلخا هميجيركا تصفف كتصري كم زلكا ودو كتقبر كلخا كمي عينتها قباب كتقبرها لكا النبي عليه الصلاة والسلام ودوناتهم كلهم توم صحابة بحدي كتاتلو نيرم وكاداء بدحر الصحابة كان بعد سيدنا عثمان قالوا توين كريئكم ودوء ناي رسول عليه الصلاة والسلام داولو دماني يمهروا نيرم مالتهم ولذلك زوم بلوصات صحابة رضي الله عنهم وأرضاهم لنا نذكرهم كل جزي انتاي انت رأتباهلو تاني رسول عليه الصلاة والسلام كم زلا تانسهم تتقيمهم نبانا دماني أحلفهم أبتي زحالفة طبعا أبزناي كتابنا فقه حزنا يزلنا كابت أقداسي نزارب ولو زنبرنا بزعباناي ودو ينيرو مالتيو ودو نو ودو كا مالت كتقبرن كلخا انتاي اللو سنن كم سلسة جزي كتحاتب كف تا قنبو إدكا كومو دماني موت وين كتقام كتجمر كلخا بسم الله كتبل زبل كوموين بيماناي كتجمرن كلخا أبو ودو كل جزي تيامون أبطهارا كله زبل إذا أبز حالفة زقلتنا مالتيو لو موين كابتي أجد داسي زخونة كفلت جلو نسلاتنا وين بديزي أون صحيح كون سلزي كل نودو دبتولو انتايوم عجي أب صلاة كي أتخان كلخا الصلاة شرط اللو حدا كابو طهارا إلنا امباري نزيز طهرازي نزي ودو زخني زخلو أمالي كاغير كايز نبركا نعو زبالاشو نواقض الوضوء بهال مالتيو نواقض لهم يذكروا النواقض هي الأشياء التي تبطل الوضوء نتودو زغبر كايو نعو زبطلو ويدمان نعو زبالاشو خنتايو امباري تنزبالاشو نودو ايونت اندماني مفلاطنا قداسي مخنياتو ودو غير اللخوت إلكا صبو غير كا صفيفكا غير كايو بدحر ودو مقباركا جن كابتن نواقد كابتن ودو زبلاشوا دماني كاباتن حنت وعلكا خيتخون دما هتنققالك مالتيو اولا ودو مسغبركا نتودو زبلاشوا كم تفلوت الخارج من السبيلين كلتا منقدي موصي زخونه يلوم الخارج من السبيلين علماء كل خلو مخرج البول والغائط مالتيو شنتي قلقل شنت دق دو يعني توصلو ازيان تزبلع كاي مغبي كما يكونوا ويدماني قائد دوص اذن تداني دحر ودو مغباركا ابشن تدغ ويدمان شن تقلقل انت دا اخيدكا تاودو
كم متصففكا استنجاءكا مسجبركا خم بحدش دماني صلاة وقت انت داخلو وضوء كدلي كاي مالتيو إذن الخارج من السبيلين كابتي نودو دبطل بقاريش انت دقش انت قلق انت داخيدكا بدحريو صلاة انت دامزيو كتسجد انت داخوينكا ناي قدن وضوء كتقبرها لك نعم طبعا يعني كاب أكلاتكا زوت فساسي بزح نجارات هلو مالتيو بول شنتن تداخوينو نعم يعني بزحن وحدن زبهال يبولون شنتي ولا ونطب ونتخون كاب أكلات كان تداخيدو تي وضوء تبالا بتقولوا له مالتيو نايكم بحدش وضوء كتكبري خا مالتيو إذن نتا وضوء غير كاز نبركاس وضوء غير إيه خلاص حنسابيلكا بدحريو شنت دغه خيدكا شنت قلقل بصيحكا مصيخا عن توي غير اندي وضوء ايتبلني خا تبالا شي ادلا كم بحدش وضوء كتكبري خا مالتيو إذن بول كم شنت مسالي أو غائط ويدما نقلقل أو منيا نايزر فساسوين كب أكلات كانت تداخيدوكا أو مذيا كمون مذي مقدمات ناي سمع عدة تتحازي قداي مالتيو انت دا كاب كفل أكلات كازين انت دا كا وزيو ناي قدن وضوء كتقبرها لك تا وضوء تيا تبالا شيء أزلا مالتيو كالي كاب تذكروا علماء دم استحاضة أزيد دم استحاضة زي كابتي أبدك انستيو بزوح دشجر زخونة زيادة دمانك فلت أوزلونيو حيد فلوتيو تسجيات مالتيو عذر شرعيو أبور حقوقيرو دمتسي مدميت له مالتيو أبناي دك انستيو فلوت معالتي وسون جزية زلون ألوا دك انستيو مبزحتو مالتيو قالي أشوعت معلت تسأنه قالي أنشم وانت معلت قالي أنون كابو بزحت بلالو لكن تزلا علي بالعلماء كب عسرت حمشت معلتي للعني انت دا حالفو زي حيد زي كونه استحاضة يزبها المالتيو تسقيات فلوتيو إذن أبزن جزيزين أي تسجدن يا أي تتصوم من يا قال نستيتي تصيام أب رمضان تدأخوينو قضاء اللوا مالتيو أما صلاة لكن قضايو يتبهالن يا إنباري نودو دبتل إنبار حد انتهالو استحاضة نايتسقيات دم زي كونه مدميتي سقلو زخدان تدأخوينو قال نستيتي تي عذر شرعي تنسقياتا ودياس كابو نلعلي معلتاتالو سقلو تدم يقصل مالتيو إنباري انتهي تقبر نخلو صلاة وضوء تقبر يا مالتيو استحاضة تخوينو صقيات زي كونه دحر صقيات سقلو دفسس نجر دم انت دا مدميت انت دا الله خوينو قال نستيتي مو فسس ندلو انت دا صلاه دا خمي خوني الى كاب صلاه يتقارصنيا انتي مخنياتو استحاده يزبحال نايطعنا يكونن قال نجر اب كفل اكلاتا كابو دمصي مالتيو تي وسن زخونه غزيو حالفوس كالي عينتي زي ولا بجنودي ولا بحبرودي دفلي استحاضه يبلو مالتيوم وان شاء الله ابتنا استحاضه ون بزياده يقلص خون ويون ابتز حالفه قلصنا نخونينا اذن انت دازي استحاضه زي انت الله خوينو قال نستيتي ناي قدن نكل صلاه وضوء تقبر اللوا صقياتي ودي انيره تمام لكن سقيلو صقيا زي كونه ولا بحبرو ولا وين بجنو فلي زبله سؤال مدميتي زخدن له حجس وقت صلاه كون كله سنتي يتقبر خلاص وقت صلاه كون كله صريخي اصفيفكي حج انت يتقبر مالتي وضوء تقبر انت حنت صلاه كتمص خلاخني كوم دماني وضوء تقبر مالتي نعم ازي نتي وضوء زغبرته حنساب مسجدتلو فرددي سنادي كله تسجديا بدحريو وقت حدش كمص كله دماني وضوء كتقبر يا مالتيو مخنياتو دم استحاضة سلازخونه حيد واستحاضة بخمزينا نفليو مالتيو إذن نودو زبطولو كأزيتات هلنا مالتيو كمو دماني أو ريحا قليلا ولا واحد يكون نفاس كاب أكالاتك انت دقا كيدوكا نفاس إذا دماني نتودوكا تبالاشي اللو مالتيو وضوء كتقبر يخا ات وقت ناي صلاه سقاب دمصاي تكددني خا لكن وقت صلاه انت دا اخيلو ولا كوشن تقلقلشن تدقس اي كد كان نفاس طرح يوصي كادلو هو باري وضوء جددي خاتب حال مالتيو
نايقدن وضوء كجدد عليك إذا طبعا يعني قليلا كان أو كثيرا نيشتين دي وبزح دي زبحالو اللي يلن ما دام نفاس وطئو وضوء نايقدن كجدد عليك مالتي شوف إذا صلاة زي أخنا أتون كلنا كل نقرز أفيفكا صريخا إخاتا أتوا مالتيو ولذلك ربنا عز وجل أب قرآن وين أب سورة النساء مبل 4 نزخل زخن بلوت نحنا التقالل أو جاء أحد منكم من الغائط له يعني أب قلقل صنيحكا أب دق شنت صنيحكا ناي قد انت هتكبر لك مالتي ودوك تكبر لك طبعا النبي عليه الصلاة والسلام لهم لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ له حدث صلاته قبول لا يتخون اللونيا إذا أحدث انت دقا ودوك فريس له حتى تتوضأ كساب ودوك تكبر مالتيو سجدك الحمد لله وديك حجي نمثالي زهري ودوك جيركا سجدك لخا مالتيو بدحريو عصر خي أخل خلو انت دقا طهارخا تبالاشي اللو خوينو ناب صلاة يتأتونيخا ناي قدن ودوك تكبريخا تناي زهري دقبر كاي نسوس لزفرسة حجي دماني كون بحدش ودوك هدليكاي إذا أحدث حدث انت دقا جيركا مالتيو تأقدم بلنا كنذكرو دزنحنا مالتيو لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ إلى النبي عليه الصلاة والسلام كموين النبي عليه الصلاة والسلام ولكن من غائط أو بول أو نوم ودوكا دفرس مالتيو حادن تايو غائطيو شنتي قلقل أو بول أو شنتي دق أو نوم دك أس دماني إذن انت دقا برتوع دك أس دك إسو حادسب ودؤو بت إلى الله مالتيو ولا انت راح متمكن كوين كايبلو كوف الكخلخا ولا تتخيسكا تخون قرب إذن ودؤ أي يبطلن انت دقا نفسخات فلت الله خوين لكن أب عميق دك أس انت دقاتي خاقن ودؤ كجددي خا نعم وقوله عليه الصلاة والسلام في من شك هل خرج منه ريح أو لا قل سبالو وسواس يقبر نسأل الله السلامة والعافية سؤال كامناي طهارة وساوس كتقدفو إدلكا ودو غير كات أما لي كاديقا وسجد ولا خبز دخوين خون الكا وسوسا ناي الشيطان كتأتو يبلكان ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام هذا سبب صلاة انتداءاتي لهم من الباس جانا قلت أنيوس كتائلو مو دخونا نفاس وطي إنو خيكون إلو كوتي يبلون كاب صلاة انت حردام مترت أرى لخا خوينكا فلا ينصرف حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا لما بحديث الصحيح في البخاري ومسلم زلو مالتيو كاب صلاة أب صلاة الله أكبر الكاتركع كاج أنا زخونج أنيوكا كابايدو يكونن قدم تأكد كابخا مخانو انت دا الرقاقيز كخوينكا وصلاة قاريز كحجي ودوك الجدديخا زي الرقاقيز كاقن يخون دون الكاقن ترتاري جير كاقن كتوت سيبل كان مالتيو مخنياتو وساوس ناي شيطان الله طهارة خايلان طهارة خمس خوينا اندابله وسوسا يقبرل كاي شيطان كاب وسوسا كترحق يزلكا مالتيو نعم كالي كابتي وضوء بلاشو يوزبلو علماء دماني خروج النجاسة من بقية البدن فإن كان بولا أو غائطا نقض مطلقا انتا إذي طبعا شنت دقى شنت قلقل موضعيناتو اللو مالتيو لكن إذي بزي موضعيو خان انت دعوتيو سبحان الله بحمامي هلو سب ويبقلم قداتي عمتيو اتي شنتي يخون قلقل يخون ولا كوبت موضعيو اي يخون مبر بخالي وين كابك في الأكالات كان تدعوتيو إذي نقد ودوكا تبالاش لكم بحدش ودوك تكبر على كمالتيو لدخوله في النصوص السابقة مقنياتو أو جاء أحد منكم من القائد انت الأدوات شنتي قلقل شنتي دقلت أن يحكا تباهلو نعم بدي بوتؤون ولا انت دأخوينو ودو تبالاش له ودوك تجددي خمالتيو وإن كان غيرهما كالدم والقي فإن فحش وكثر فالأولى أن يتوضأ منه دم انت دعوتيخا طبعا مذاهبون يعني كلت رئيتو زلولو عند الأحناف ولا نيشتيون تكون تدا صرري لا خيدا الله خوينا دم ازي ودوك جدد لك يبلو مالتيوم كمون قي برتع تملاسون من تدا لك خوينوين تدا بزح تدا خوينو
تاودو انت داني ركاس ودو تجدد كا ازي تزبلت اي مالتي بالاحوط مخنياتو علماء الله ودو يبطلي دبللو قال يوم دما لا تملاس تقوينو ودو كادنكي يبلون دبللو لكن احتياطا كاب خلاف وين كتوصي ودو تجبر كاد بلت اي مالتي وان كان يسيرا فلا يتوضا منه بالاتفاق انت يبلوتي دوصي يعني قرب تملاس وصي كا واحد انت دا خوينو جن ازي ودو كا يبطلنيو برتع انت دا خوينو برتع تملاس دلو انت دا امليسو دحريو ناف صلاه كتعاتو تخينكا ودو تجبركا تدبلت ايو مخنياتو كابتي خلاف علماء وين توصي مالتي اذن كابتي ننواقد نتن ودو دبطلا انتاي مخانن كمزي غيركا افقهي زلو تنتينكا كتمهارون كتفلطوني زلكا مالتي مخنياتو انا مسودو ايدلكو يلكا انتاي تنودو دبطل انتاي نودو زبلاشو تدا ازي تمهر كاي صنيحكا ابسلاتو بداي طهارة تاعتو تخليخا وصلاه دماني رب العالمين رب العالمين تقبلنت نختركب ملوء زخونه طهارة كله الله ولذلك ان الله يحب التوابين ويحب المتطهرين رب زفتوم من يتلكا نتوم طهارة زبزحو تطهروا كل غزي دماني كم تنبلو زي ديننا زي هيمانوتنا نصريت يود اززنا مالتي الطهارة شطر الايمان فرقنا ايمان ابي يزلو تلكا اب طهارة ايو ولذلك انت دا زخونه كابزن مبطلات نيودو انت دا قاطموكا ودو كجدد على كمالتي كالي طبعا كابتي علماء ذكروا ودو زبطل زوال العقل او تغطيته مالت حدث بحنقولو انت دا سحيتو وين ما حنقول تشفينو مالتي خلاص نفسه قاصاصر ديبص قاصاصرولو زيكل كونتات انت دا بصيحو انتاي كاب نفسه وصيح فلط ايكلني مالتي زوال العقل طبعا باغماء كون خيل بنوم كون خيل عقلو يله انت دا عيلنايو انت دا دقيسو سب مس عقلو يكون اندلو برتع دقاس توسيدو اذا برتع دقاس وسيدو كان تاي كاب اكلات كاوصي زلو وين يتفلطني خا مالتي وي دماني وين انت دا وديقو حدث وين لبو طفيو نيرو ايتفلطون ابز غزي زي ودو كغبرالو مالتي زوال العقل يبلو ولذلك اب حديث وين الله علماء ذكروا يعني العين وكاء السهد بلالو عينها كل غزي مأسرين يعني كاب نفسها دوص نجر تقاصاصرلو انت دا عيني تشفينو مبرتع دقاس انت دا اتيخا خوينكا انتاي كاب اكلات كودوصون سلدي تفلت ناي جدن ودوك تكبرالك مالتيو ولذلك كل غزي مالت اذن صلوات زيات نسجدن ጥንቃቄ ይድልይ ማለት እዩ ዝንዋቀድ እዚ አጽብቅና ኩላ ግዜ እንተ ዳተ ማህርና ኩላ ግዜ እንተ ዳተ ዘኻኺርና አሉ ምስደቅና ክፈልጡ ክፍልጥ ደሎ ጉዳይ ማለት እዩ ምክንያቱ ተዛዓቤት ናብ ረብ ተራኸበና ሰላትያ ሰላት እንተ ዳ ኮይና ድማ ሰላት ድማ ንብደይ ጠሃራይ ተአትወን ኢኻ ኢዘን ጠሃራ አጽብቅና ክንመሃሩን ክንፈልጦን ደለና ኢ ማለት እዩ طبعا ካብትናይ ድቃስ علماء ذكروا انتهم النوم المستغرق الذي لا يبقى معه إدراك على أي هيئة كان النوم انت دا برتو عميق دقاس انت دا دقسكا ولا قد يسب كوفي لو خلو برتو دقاس كدقس يخيلي قدن قوبو كويدي كونكو بقوبو تزهلو سني كتبل يبل كان نعم متخاص انت دا أخوينو زي نفسها تقواصات صرولو سلازخونكا تاودو فريساي نبلونينا لكن برتو دقاس ولا خوفي لك الله برتو عم قدمي خادلو انتايو تاي تزريبو ديس معك انت دا خوينكا اذن برتو دقاس خادقس كان سخانا يقدن ودو كتكبرالله كمالتيو اما يسير تخوينو فوكس تخوينو كم زبلنايو ايبطلل كانين ودو حتى صحابه النبي صلى الله عليه وسلم العشاء انت دا دونغي لما النبي عليه الصلاه والسلام تلمدناتاتهم زنبره تم قدامت العشاء سجد مسبلو قلطفهم يمزدقوا سنيرهم نابدقاس يمزقوا ينيرهم ولهذا انتهى يبلو الصحابه حد اوان النبي عليه الصلاه والسلام كدونغيو من كلو يتخصوا نيرهم تخاس يمصم نيرو في انتظار الصلاه حجي تا متخاس حنساب قرب تتخس كيازلخا
እንዳት ተታخሱ ይጽንሑሞኒ ብድሕሪኡ ነቢ عليه الصلاه والسلام መስመጹ ኢቃማ ናይ ሰላት ይግበር ይሰግዱ ነይሮም ሕጂ እንታይ ይብሉ ካብዚ ዑለማ እንተዳ ቁርብ ኮይኑት ምትኻስናትካ ነታ ሰላት ወይ ድማ ነታ ውዱእ ኣይብጥለልካን ኣይና ኢዳቲ ንውዱ ደብጥል እንተዳ ተባሂሉ ብርቱዕ ድቃስ ተኮይኑ ማለት እዩ በር ሰሓበት ነቢ عليه الصلاه والسلام ኮፊሎም ከለውሲ حتى تي كوفيلم كله رؤسهم مقود صار سنوا دنن يبل نيرو مالتيو حجي حادثم دحرات تخيسو كسادو تطو كبلاي كلني دحرات تخيسو حساب بق يبل مالت دنن يبل مالتيو اذا حجي متخاص راح يدلو اما برتع دخونه دقاس اب حرنا خوين تدا اتيو جن اب قدمي انت يالوين من حالفو متى تزاريبكاو انت رادي سمعو كازي برتع دقاسي وسيد ودلو سلازي طنقاق يدليو بزح غزي انت تسمع اني دقسكون يسمعكم ينيرب انت دا تسمع نير كاد لبخا مولو انت دا نيرو تاودو كم دلاتا مالتيو لكن ديت فلطلو كونتات ناي ودو مالت دق حلوات كادي فلط كالو برتع انت دا خوين تدقاس كن ناي قدن ودو كتكبر على مالتيو نعم كالي كابتي علماء دذكروا مالتهم مثل فرج الآدمي بلا حائل عورها بزي دخان نجر مكلاخلي بدي جرك بدي قانتي وين بزي كدان انت دا عورها انت دا تنكيفك ودوكا يبطليو إذا حدا كابت علماء دذكروا مخنياتو حديث له حديث بسرة بنت صفوان رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من مس ذكره فليتوضأ زبل حديث أبي داود والنسائي والترمذي قالوا انت دا عورو حادث بحيزو ودو يكبر زبل مالتيو وفي حديث أبي أيوب وأم حبيبة من مس فرجه فليتوضأ زبل وين قالوا مالتيو حجي فرجه وتبلالا ذكره زبلالو امباري حادث بعورو انت دا بزي مكلاخلي زخونه نجر انت دا اب عورو انت دا بصيحو كبدي يدو اذن تاودو تبالاشيا ادلا نودو كجددالو ابلو مالتهم طبعا زي اب شافعيه كمون اب احناف فلل يالو مالتيو كلت ريتو يزلو مخنياتو كالي حديث دمالا انما هي بضعه من كاذب لالو دي حدا كابتي كفل اكلات كايدو بالدمان له بزي يوم علماء كل اذن كلت زين حديث كريم كله قال يوم دحان بحائل مكلخلو تخوينو ايبطلنيو قال يوم دماني ولاوين بزي مكلخلو تخوينو وين انما هو بضعه من كاذب دلو حديث زي كم زي بتقليو زرد وندبلو له مالتهم طبعا مسألة زي كبد بلد خلاف اللواء اب علماء مالتيو لكن احوط عورو انت دا حيزو حدثب ودوك كجبر زبلت خروجا من الخلاف مالتيو اذن زي كابتي نواقد علماء دذكروا كمون بزي احاديث زي ناتدقفوا مالتيهم كالي كابتي نودو دبطل اكل لحم الابل ناي سغا ناي جمل تدابليعكا ودو كتكبر عليكا ازي اون ابدايا ابت مجمريا كومونيرو دحراي جن ازي منسوخه ازبلوين الله مخدياتو احاديث وين الله تودع من انا تودع من لحم الغنم مسولو ان شئت هايلو انا تودع من لحم الابل نعم سلازبولو انت دا ناي جمل سغا انت دا خوينو ناي جدن ودو كتجبر عليك زبلون علماء الله مالتهم قال يوم دماني لا آخر الأمرين مما مسته النار ودو أي تجبرني خا زبلون أما جرشا تي دحرواي نسيو إلى من أيبتلني زبلو لكن يعني كابت خلافات نخطوات انت رأس جمل ترى بلعكا ودو كتجبر تي زبلت أي مالتيو نعم زي مبطلات زي حادة كابتي أصبي أنا كن مهارون كنفلطون زلنا عبي أستمهره مخنياتو زي قداي زي سلاتك صحيح نخد كونلك
أين إتن وضوء دبتل أين إتن وضوء زيبتل ممهارون مفلاطون أقداسيو إن شاء الله زانا يلو معلتي أستمرنا بزعبا نواقد تبل ودينا لنا أبدو متسئ بخالي تحستو كسامنا الرخب نستودعكم الله وصلى الله وسلم على نبينا محمد